مرحبا بنات، شلونكم؟ ان شاء الله زينين. اليوم اجيتكم تجهيزات السفرة، طالعين سفرة احنا وبيت صديق زوجي، هو ومرته واطفاله، وهي زوجته متصير صديقتي. فهنا أنا جهزت هيجي شوية، صارت هي السفرة فجأة، يعني هم خبرونا وقالوا لنا يلا تعالوا نروح سفرة. وهناك كمان اكو حديقة حيوانات وكلش حلوة الزوراء. فهنا أنا خليت شوية تمر وراشي حتى نفطر بيه. هنا أنا خليت خال أبيض حتى هناك نريد نشوي دجاج وهاي سوالف. وهنا التجهيزات، الحبشكلات. وهنا وصلنا، صورت لكم هيجي جزء بسيط، طبعا ما خليت الفيديو يصير طويل عليكم لان اكثر شي تونست ولعبت الجهال وشاهدت اكثر ما صورت، فالمرة اعذروني ما صورت لكم هواية، صورت لكم جزء من الحيوانات. هنا عندنا، نسيت هذا اسمه، وهنا عندنا الدب. اكثر شي عجبني بحديقة الحيوانات هو الدب، يعني ما شاء الله ضخم كلش وكلش شكله حلو ويسوي حركات، وصورت لكم اياه حتى تشوفونه. والجو كلش حلو كان، يعني لا هو حار لا هو بارد، كلش تونسنا. هنا الطيور، هاي الطيور المائية، وهنا الغزلان كلش حلوات و cute. وهنا الأسد ملك الغابة ويا اللبوة، اللبوة كانت نايمة. وهنا عندنا النمر، واني همين منسقة ويا النمر، لابسة كنت فستان نمري. وهنا هذا الضبع، ما اعرف شنو اسم هذا الحيوان. والجهال كلش تونسوا، هاي اول مرة، ثاني مرة يمكن، او اول مرة يروحون حديقة حيوانات. ما رايحين مشاتل مال حيوانات، بس ما رايحين يعني شي، حيوانات مفترسة او حديقة الحيوانات، هاي اول مرة يشوفونه. فكلش تونسنا، كان كلش يوم حلو جميل. هنا جبناهم شوية للألعاب، لعبوا بالألعاب، مراجيح وسحليقان، ونازة شوية كان مالها خلق، اسم الله عليكم، كانت مستبردة. فخلصتها الطريق كله أنا شايلتها وأبو يونس شايلها، لأن الحديقة كلش كبيرة فهواي يعني تمشينا. هنا أنا بعد جيت قلت لها ماما شوية لعبي حتى تصحصحين، فشوية لعبتها بالمراجيح. وهنا أنا اجا وقت الفطور، ما باقي للفطور تقريبا ساعة ونص باقي للفطور. جينا نسوي تحضيرات الفطور. هنا أنا أبو يونس غسل السمكة وملحها، هنا الدجاج همين غسلناه وملحناه وشويناه. أنا طبعا جايبة الخبطة مال المشاوي وياي اللي دائما استعملها، هي عبارة عن دبس رمان وسماك وكاتشب وليمون وهاي السوالف. وهنا أبو يونس وأبو زنوبة صديقة دي يشوون المشاوي، وأم زنوبة كانت جايبة برياني وأنا أخذت جدر شوربة. هنا المشاوي صارت جاهزة، وشوينا، باذنجان وطماطة وبصل ودجاج وسمك. وهنا أنا لازم ورا الفطور الشاي على الفحم، كلش أحب الشاي على الفحم ويهدر على كيفه ويصير الطعم مالته كلش طيب. دائما أحب، هيك طلعات أصورها وأوثقها بحسابي حتى همين تبقى ذكرى وهمين انتو تستمتعون بمشاهدتها. إذا عجبكم الفيديو خلوا لي لايك وتعليق حلو مثل وجهكم الحلو. وبعد آخر شي شربنا شاي ولمينا غراضنا، واللي هنا خلص الفيديو مالتنا. أحبكم كلش هواية، مع ألف سلامة، باي باي.